السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفرحة التي تحولت إلى مصيبة وكارثة وإلى جريمة في نفس الوقت. أحد العرائس القادمة من محافظة إبر إلى محافظة دمار، وفي منتصف الطريق بالتحديد في مدينة يريم انقلبت السيارة بمن فيها، وللأسف الشديد تم إثر الحادث وفاة العروسة ومجموعة من أهلها مثل عمتها وأختها وبعض الأهل الموجودين مع العروسة. نقول عظم الله أجركم. والمصيبة للأمانة مصيبة كبيرة، يعني تحولت الفرحة إلى مصيبة في نفس الوقت. لكن الجريمة الكبيرة التي حدثت خلال هذا الحادث إن بعض الناس الذي حضروا في الحادث قاموا بسرقة ذهب العروسة وبسرقة الفلوس الموجودة معاهم وكل التلفونات. إيش هذا الكلام؟ يعني جريمة ما قد حصلت في اليمن. احنا متعودين عندنا اليمنيين، احنا اهل الكرامه واحنا اهل الشهامه واحنا اهل المروءه واحنا اهل المعروف. بهذه الطريقه الناس في مصيبه، الناس في غارقين بدمائهم وهم يسرقوهم. يجب على الدوله ان تسعى لمعرفه من هم الاشخاص الذين قاموا بسرقه محتويات العروسه واهلها. الناس في مصيبه وهم يقوموا يسرقوا ذهبهم بدل ما يقوموا ياخذوهم الى المستشفى ويسعفوهم ويقوموا بالواجب. يا عيباه يا عيباه، ما قد حدثت في اليمن ولا عاد تحدث. ايش الكلام هذا؟ يقوموا ياخذوا حاجيات الناس المصابين، الناس الميتين. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، والله لأول مرة في اليمن تحدث هذه المصيبة. نرجو من الدولة ومن رجال الأمن التحري في هذا الموضوع وإلقاء القبض على الذين فعلوا هذه الجريمة وينزلوا بهم أقصى العقوبة لكي يكونوا عبرة لأمثالهم ولا تتكرر هذه في بلادنا.